صار نقاش الموضوع عن الجمهور. انا لاعب كورة صار لي يمكن سنة من بطلت. الفرق الايرانية والفرق السعودية بين قوسين 90% تفوز بجمهوره. صح، الجمهور رقم واحد. 90% خذها مني، خذها مني. هسه مثلا نجيب على لعبت بالدوري السعودي ورحت لعبت ضد ايران مع الغرافه ومع منتخبنا. الجمهور له دعم كبير للاعب. انا كلاعب كلاعب هسه مثلا اجي العب اي فريق ما عنده جماهير، يمكن اذا افكر باللعبة افكر 60% باللعبة كلاعب، يعني من داخلي. لكن اذا عندي جمهور باكر احس الملعب مقبط. انا قبل 4 ايام انا افكر باللعبة شو اسوي؟ افكر هذا الجمهور شلون راح اقدم قدامه؟ كيف ترضيه؟ طبعا لعد شلون؟ فالايرانيين عندهم عامل مهم جدا هو جمهورهم، من تروح يمهم تلعب هناك. ترى الايرانيين مو ذيك القوة، بس جمهورهم يعني شلون تقول ضغط عليهم، والجمهور ينطي دافع. تفرج في المباراة كان دافع. ذيك المباراة. ليش انت انا اتذكر مباراتنا مال الغرافه اللي لعبنا ويا الهلال في الدوحة، صدقني فريقنا كان كلش قوي بس الجمهور هزمنا، انطى دافع للاعبين. الهلال ايش قد ينطي 30، انطى 60. الجمهور ينطي دعم. صح، الجمهور ينطي دعم. وثاني شيء ترى الامل موجود. تكلمنا في نقطة يونس على ما ذكر الصراحة، مثل كاس اسيا تجمع مو وقت مستوى، مو وقت مستوى. ابسط مثال، انتم راضين على المنتخب السعودي؟ لا لا. منتخب العراق وابتدى سيء المنتخب السعودي، لكن صح كلامك. 90 دقيقة المنتخب العراقي ضاغط عليهم فرصتين، قولوا علينا اخذوا 3 نقاط. صحيح. مشوا العراق ظل، اجاهم تايلاند. لا لا، تعب اخر الوقت العراقي. يعني مقصد حكي بس مو مستوى السعودية يعني، صح ولا لا؟ كان بامكانه العراق ينهي المباراة، كان بامكانه ينهي المباراة بعد المباراتين، كان بامكانه ينهيها قبل ما يسجل السعودية. بس السعودية مشكلتهم شنو؟ انه عندهم خبره وكان في روح كاس العالم، وكان في روح وكان يبغى يفوزون. والله يمكن بالجماهير الخليجية، ترى الجماهير القطرية من يجون الملعب ترى ما دا اشوفهم يشجعون. يعني يجي okay بس من تصير فرصة يمكن متفرج فقط، متفرج بس اشوف، ما اشجع، ما كرة القدم ما يتفاعل. هو من تبدا المباراة الى ما تنتهي الجمهور يشجع، ما يبقى يهز الملعب. ليش يقول لك دائما مثلا مرات واحد يقول لك مثلا جماهيرنا تهز الملعب؟ والله اللاعب مرات ماكو، يجي المدرب يريد يشحن اللاعب يوصله القمة عطائه بالمباراة، okay هاي تصير يعني بالمحاضرات بالهذا، لكن صدقني الجمهور يشحن اللاعب اكثر من المدرب. اكثر من المدرب، بس شنو انه يتفاعل ويا المباراة. يعني انا دا اشوف الجمهور القطري يحضر بس ينتظر الا يصير جول حتى يفرح. هو المفروض من بداية المباراة هو يشحن باللاعب، يشحن باللاعب. هسه انت روح هسه يمكن الدوري السعودي مثلا، ناخذ مثلا الدوري السعودي، الدوري السعودي تلاقي من البداية للنهاية. انت رحت يمكن اخر مباراة النهائي مال كاس العهد، شفت انت شفت الجماهير شلون تشجع، تشحن اللعيبة. هي مو بس حضور، okay حضور اقدر اروح احضر انا، بس يحتاج تدعم للاعب داخل الملعب وتشجيع. المباراة جول.